Crème brûlée ولا الكريمة المحروقه، من احب الوصفات ليا. قلت pourquoi pas ما نجيش نبارطاجيها معاكم. نبداو هنا على بركة الله. عندي زوج صفار بيض، 40 غرام سكر عادي، نخلطهم بال batteur حتى الصفار يبيض لي بهذا الشكل. نزيد لهم مغرف صغيرة تاع la vanille، 80 غرام crème fraîche، نخلطهم bien بال batteur ونزيد لهم 80 غرام حليب يكون سخون، نخلطهم bien بال batteur. Après نروح نديرهم في ال ramequin ونصفيهم هكا باش يروحوا لي كاع les grumeaux وتروح لي هذيك الرغوه كي كنت نخلط في ال batteur، ونطيبهم في ال four مده 40 دقيقة على bain-marie. نديرهم في سنيوه ولا ندير لها الماء هكا باش ما يتحرقوليش مده 40 دقيقه، sinon كي تنشف لكم نحوها. زدت لهم السكر بني من الفوق ودرتهم حرقتهم بال chalumeau. هذه هي la recette تاع اليوم، كانت خفيفه، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire كيما العادة وقولوا لي كاش recette راكم حابين نديرها لكم، خلوها لي في les commentaires. Sinon نقول لكم هذه la recette حدير لكم pour deux personnes، قيس deux personnes. انا درتها هنا في ramequin كبير، جاتني une part، sinon نتوما ديروها في صغار تجيكم deux personnes.